अच्छी आवाज़ में अच्छी आवाज़ में तेज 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 पढ़े وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا तेज तेज पढ़े तेज तेज पढ़े अच्छी आवाज़ में وفتحت السماء يوم ينفخ في الصور فتأتون أفواجا يذوقون فيها بردا ولا شرابا إلا مما غساقا إذا أنفاقا إنهم كانوا لا يرجون حسابا وكذبوا بآياتنا كذابا وكل شيء نسيناه كتابا فلن نزيدكم إلا عذابا إن للمتقين مفازا ذلك وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها بردا ولا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذاب جزاء من ربك حسابا رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون من كتابا يوم يقوم الروح والملائكة صفا
पढ़ें ज़ालिकल यौमुल हक़, ज़ालिकल यौमुल हक़। ذلك اليوم الحق فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا إنا أنذرناكم عذابا قريبا يوم ينظر المرء ما قدمت يداه الكافر يا ليتني كنت ترابا سورة النازعات ध्यान से पढ़ें। سورة النازعات مكية بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة ऊंची आवाज़ में। أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما أنت قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة أتاك حديث موسى ध्यान से पढ़िए। حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى وقل هل لك إلى أن تزكى فأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى इसको दोबारा पढ़ें। फ़अराहुल आयतल कुबरा इसको फ़अराहुल आयतल कुबरा فأراه الآية الكبرى فكذب وأبى ثم أدبر يسعى وهو يخشى ثم أدبر يسعى फिर पढ़ें फ़कज़्ज़ब वअसा